لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله عز وجل: ولقد أرسلنا من قبلك أي رسلا في شيع الأولين، أي في الأمم والقرون الماضية. والشيعة هم القوم المجتمعون المتفقة كلمتهم، وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون كما فعلوا بك. ذكره تسلية للنبي صلى الله عليه وسلم. كذلك نسلكه، أي كما سلكنا الكفر والتكذيب والاستهزاء بالرسل في قلوب شيع الأولين، كذلك نسلكه ندخله في قلوب المجرمين، يعني مشركي مكة قومك. وفيه رد على القدرية، لا يؤمنون به، يعني لا يؤمنون بمحمد صلى الله عليه وسلم وبالقرآن. وقد مضت سنة الأولين، أي وقائع الله تعالى بالإهلاك في من كذب الرسل من الأمم الخالية، يخوف أهل مكة. ولو فتحنا عليهم، يعني على الذين يقولون لو ما تأتينا بالملائكة، بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون، أي فظلت الملائكة يعرجون فيها وهم يرونها عيانا. هذا قول الأكثرين. وقال الحسن: معناه فظل هؤلاء الكفار يعرجون فيها، أي يصعدون. والأول أصح، لقالوا إنما سكرت أبصارنا سدت أبصارنا، قاله ابن عباس. وقال الحسن: سحرت. وقال قتادة: أخذت. وقال الكلبي: عميت. وقرأ ابن كثير: سكرت بالتخفيف، أي حبست ومنعت النظر كما يسكر النهر لحبس الماء. بل نحن قوم مسحورون، أي عمل فينا السحر فسحرنا محمد صلى الله عليه وسلم. قوله عز وجل: ولقد جعلنا في السماء بروجا. والبروج هي النجوم الكبار، مأخوذة من الظهور، يقال تبرجت المرأة أي ظهرت. وأراد بها المنازل التي تنزلها الشمس والقمر والكواكب السيارة، وهي 12 برجا: الحمل والثور والجوزاء والسرطان والأسد والسنبلة والميزان والعقرب والقوس والجدي والدلو والحوت. وقال عطية: هي قصور في السماء عليها الحرس. وزيناها، أي السماء، بالشمس والقمر والنجوم للناظرين. وحفظناها من كل شيطان رجيم مرجوم، وقيل ملعون. قال ابن عباس: كانت الشياطين لا يحجبون عن السماوات، وكانوا يدخلونها ويأتون بأخبارها فيلقون على الكهنة. فلما ولد عيسى عليه السلام منعوا من 3 سماوات، فلما ولد محمد صلى الله عليه وسلم منعوا من السماوات أجمع، فما منهم من أحد يريد استراق السمع إلا رمي بشهاب. فلما منعوا من تلك المقاعد ذكروا ذلك لإبليس فقال: لقد حدث في الأرض حدث. فقال: فبعثهم فوجدوا رسول الله صلى الله عليه وسلم يتلو القرآن، فقالوا: هذا والله ما حدث إلا من استرق السمع. لكن من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين، والشهاب الشعلة من النار. وذلك أن الشياطين يركب بعضهم بعضا إلى السماء الدنيا، ويسترقون السمع من الملائكة فيرمون بالكواكب فلا تخطئ أبدا. فمنهم من تقتله، ومنهم من تحرق وجهه أو جنبه أو يده أو حيث يشاء الله، ومنهم من تخبله فيصير غولا يضل الناس في البوادي. أخبرنا عبد الواحد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، حدثنا محمد بن إسماعيل، حدثنا الحميدي، حدثنا سفيان، حدثنا عمرو قال: سمعت عكرمة يقول: سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول: إن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قضى الله الأمر في السماء ضربت الملائكة بأجنحتها خضعانا. محمد بن إسماعيل من هو؟ البخاري. يعني يروي الإمام النووي بسنده إلى البخاري. نعم. إذا قال صلى الله عليه وسلم: إذا قضى الله الأمر في السماء ضربت الملائكة بأجنحتها خضعانا، لقوله: كأنه سلسلة على صفوان. فإذا فزع عن قلوبهم قالوا: ماذا قال ربكم؟ قالوا: للذي قال الحق وهو العلي الكبير. فيسمعها مسترق السمع ومسترق السمع هكذا بعضهم فوق بعض. ووصف سفيان بكفه فحرفها وبدد بين أصابعه. فيسمع أحدهم الكلمة فيلقيها إلى من تحته، ثم يلقيها الآخر إلى من تحته، حتى يلقيها على لسان الساحر أو الكاهن. وربما أدركه الشهاب قبل أن يلقيها، وربما ألقاها قبل أن يدركه فيكذب معها 100 كذبة. فيقال: أليس قد قال لنا يوم كذا وكذا يكون كذا وكذا؟ فيصدق بتلك الكلمة التي سمعت من السماء.
أخبرنا عبد الواحد المليحي أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي أخبرنا محمد بن يوسف حدثنا محمد بن إسماعيل حدثنا محمد بن أبي مريم حدثنا الليث حدثنا ابن جعفر عن محمد بن عبد الرحمن عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الملائكة تنزل في العنان وهو السحاب فتذكر الأمر الذي قضي في السماء فتستيقظ الشياطين السمع فتسمعه فتوحيه إلى الكهان فيكذبون معها 100 كذبة من عند أنفسهم. واعلم أن هذا لم يكن ظاهرا قبل مبعث النبي صلى الله عليه وسلم ولم يذكره شاعر من العرب قبل زمان النبي صلى الله عليه وسلم، وإنما ظهر في بدء أمره وكان ذلك أساسا لنبوته عليه السلام. وقال يعقوب بن عتبة بن المغيرة بن الأخنس بن شريق: إن أول من فزع للرمي بالنجوم هذا الحي من ثقيف، وإنهم جاءوا إلى رجل منهم يقال له عمرو بن أمية أحد بني علاج، وكان أهدى العرب، فقالوا له: ألم تر ما حدث في السماء من القذف بالنجوم؟ قال: بلى، فانظروا فإن كانت معالم النجوم التي يهتدى بها في البر والبحر وتعرف بها الأنواء من الصيف والشتاء لما يصلح الناس من معايشهم هي التي يرمى بها، فهي والله طي الدنيا وهلاك الخلق الذي فيها. وإن كانت نجوما غيرها وهي والله ثابتة على حالها فهذا الأمر أراده الله تعالى بهذا الخلق. قال معمر: قلت للزهري: أكان يرمى بالنجوم في الجاهلية؟ قال: نعم. قلت: أفرأيت قوله تعالى: وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع؟ الآية. قال: غلظت وشدد أمرها حين بعث النبي صلى الله عليه وسلم. وقال ابن قتيبة: إن الرجم كان قبل مبعثه صلى الله عليه وسلم ولكن لم يكن مثله في شدة الحراسة بعد مبعثه. وقيل إن النجم ينقض فيرمي الشياطين ثم يعود إلى مكانه والله أعلم. قوله تعالى: والأرض مددناها بسطناها على وجه الماء، يقال إنها مسيرة 500 سنة في مثلها دحيت من تحت الكعبة، وألقينا فيها رواسي جبالا ثوابت، وقد كانت الأرض تميد إلى أن أرساها الله بالجبال، وأنبتنا فيها أي في الأرض من كل شيء موزون مقدر معلوم. وقيل يعني في الجبال، وهي جواهر من الذهب والفضة والحديد والنحاس وغيرها، حتى الزرنيخ والكحلة، كل ذلك يوزن وزنا. قال ابن زيد: هي الأشياء التي توزن وزنا، وجعلنا لكم فيها معايش، جمع معيشة. قيل أراد بها المطاعم والمشارب والملابس، وهي ما يعيش بها الآدمي في الدنيا. ومن لستم له برازقين، أي جعلنا فيها من لستم له برازقين من الدواب والأنعام، أي جعلناها لكم وكفيناكم رزقها. ومن في الآية بمعنى ما، كقوله تعالى: فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين. وقيل من في موضعها لأنه أراد المماليك مع الدواب. وقيل من في محل الخفض عطفا على الكاف والميم في لكم. وإن من شيء أي وما من شيء إلا عندنا خزائنه، أي مفاتيح خزائنه. وقيل أراد به المطر، وما ننزله إلا بقدر معلوم، لكل أرض حد مقدر. ويقال: لا تنزل من السماء قطرة إلا ومعها ملك يسوقها حيث يريد الله عز وجل ويشاء. وعن جعفر بن محمد عن أبيه عن جده قال: في العرش مثال جميع ما خلق الله في البر والبحر، وهو تأويل قوله تعالى: وإن من شيء إلا عندنا خزائنه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله عز وجل: ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. يبين الله جل وعلا في هذه الآيات أن الرسول صلى الله عليه وسلم سبقه رسل قبله في شيع الأولين، في الأمم المتقدمة المجتمعة يرسل الله الرسل
وهذه سنته في خلقه وعباده، فإنه جل وعلا ينذر ويعذر ويقيم الحجة، وما كنا كما قال جل وعلا وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا، فأرسل الرسل سبحانه وأنزل الكتب، وما كان رسولنا صلى الله عليه وسلم ببدع من الرسل، لكن كان أفضلهم وخاتمهم الذي ختم الله عز وجل به الرسل وختم برسالته الرسالات. فقال جل وعلا ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين، وقد قص الله عز وجل علينا من خبرهم من الأنبياء السابقين والأمم السابقة، وأن الله عز وجل نصر عباده المرسلين ومكنهم وجعل العاقبة لهم، ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. ثم إن الله عز وجل يبين أن حال الكفر حال واحدة، وأن التشابه بين الكافرين ظاهر بين، فوقع من الأمم السابقة الكفر والاستهزاء بالرسل عليهم الصلاة والسلام، كما ذكر الله عز وجل من قصة نوح عليه السلام وسخريتهم منه وتكذيبهم له أول الرسل عليه الصلاة والسلام، الذي ظل يدعوهم 1000 سنة إلا 50 عاما، حتى إذا جاءه الأمر من ربه عز وجل أنه سيغرقهم وسينزل العذاب عليهم، وأمره ربه عز وجل بعمل السفينة التي ينجو عليها هو ومن ركب معه، استهزأوا به وضحكوا فقالوا كنت نبيا ثم صرت نجارا، قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون، كما مر معنا في سورة هود. فهؤلاء الكفرة كفار إنما حالهم حال الاستهزاء والسخرية من الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، كما أخبر الله عز وجل في آيات، وكما مر معنا في هذه السورة في الدرس الماضي، وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. سبق معنا أن قولهم هذا ليس على سبيل الجد والحقيقة والإيمان أنه نزل عليه الذكر، بل على الاستهزاء به صلى الله عليه وسلم. فيسلي ربنا جل وعلا نبيه صلى الله عليه وسلم بأن هذه سنة سلكها الكافرون، ولله في ذلك الحكمة البالغة، وأن الأنبياء عليهم الصلاة والسلام قد أصابهم ما أصابهم من قبله من الاستهزاء، قد ذكر الله عز وجل ذلك في آيات كثيرات من كتابه، فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير. وقال جل وعلا ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية، يعني كما مر معنا في ما سبق من الآيات من السور. وقال جل وعلا ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. فالله عز وجل يملي لهم ويمهلهم ولكن لا يهملهم سبحانه، فيأتي النصر من عند الله عز وجل، وهو الذي جعله حقا عليه واجبا سبحانه، فقال وكان حقا علينا نصر المؤمنين. ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. وقال جل وعلا ولقد أرسلنا تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. فالله يقسم سبحانه بنفسه الكريمة تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك
فزين لهم، يعني هذه سنة وسبيل مطروق، وأن الأنبياء عليهم السلام قد أرسلهم الله عز وجل من قبل نبينا صلى الله عليه وسلم، وقص بعضهم على النبي صلى الله عليه وسلم وعلينا في كتابه، ورسلا لم يقصصهم سبحانه وتعالى، ورسلا قصصناهم عليك ورسلا لم نقصصهم عليك. فالله عز وجل يذكر أن هذا الأمر الذي وقع للنبي صلى الله عليه وسلم من الاستهزاء والتكذيب والتعنت والتعجيز، يتعنتون ويستكبرون ويستهزئون، يقولون أنزل علينا الملائكة كما سبق معنا، ولو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. هذه كلها قد قالها الذين من قبلهم كما أخبر الله عز وجل. والله عز وجل يبين أن هذا تشابه في قلوب الكافرين كما أخبر الله عز وجل، تشابهت قلوبهم حتى لكأن بعضهم يوصي بعضا أتواصوا به بل هم قوم طاغون كما قال الله عز وجل. فقال جل وعلا وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون، يعني من رسول نكرة فتدل على العموم، فكل الرسل عليهم الصلاة والسلام لاقوا من هذا التكذيب والاستهزاء، وهذه سنة الله في عباده وفي رسله وأنبيائه، فليس الرسول صلى الله عليه وسلم ببدع من الرسل كما أخبر الله عز وجل. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين، يعني الله عز وجل يبين في هذه الآية أن هذا الكفر والتكذيب الله عز وجل عليم به ومقدر له تقديرا كونيا، لأن لا يكون في ملك الله عز وجل إلا بتقديره، فالله عز وجل قد قدر هذا الأمر وقضاه تقديرا كونيا. وهذا الكفر من المشركين بسبب من عند أنفسهم كما قال الله عز وجل إنما يستجيب الذين يسمعون، فهؤلاء الكفرة الذين قلوبهم لم تقبل الحق والهدى هو الضلال من عند أنفسهم. وقد قال الله عز وجل ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. فالله عز وجل عالم بعباده وبما تحويه قلوبهم وبالذين يستحقون الهدى فيهديهم برحمته وكرمه وإحسانه. أما الذين لا يسمعون ولا يقبلون وقلوبهم غلف، هؤلاء الله عز وجل جعل هذا الأمر مقدرا فيهم تقديرا كونيا، ولو شاء الله لهدى الناس جميعا، لكن لله في ذلك الحكمة البالغة، له سبحانه في تقديره الحكمة البالغة. فهنا كذلك نسلكه في قلوب المجرمين، يعني الكفر والتكذيب وعدم الاستجابة لله ورسوله والاستهزاء بالأنبياء والمرسلين الذين من حق الناس عليهم الاستجابة التامة لهم والفرح بهم والارتباط بهم، كما آمن بذلك المؤمنون واستجاب لما جاءت به الرسل الصالحون المهتدون الذين هداهم الله عز وجل.
أما الكافرون فإن الله عز وجل قد سلك ذلك في قلوبهم، فلم تكن قلوبهم قلوبا مهتدية ولا مستجيبة لأمر الله ولا سامعة لهدى الله عز وجل، إنما يستجيب الذين يسمعون. قد ذكر الله عز وجل هذه الآيات فيها في سور، كما قال كذلك في سورة الشعراء: كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. وهنا قال: كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. وهذا الذي سلكه الله عز وجل هو الكفر والتكذيب والعناد والاستكبار، فليس هذا الأمر إلا بعلم الله وتقدير الله الكوني، فالله قد قدر ذلك، ولو شاء الله لهدى الناس جميعا، لكن اقتضت حكمته الباهرة واقتضت حجته البالغة سبحانه أن يجعل الناس فريقين: فريق مؤمن يستجيب ويهتدي، وفريق كافر لا تنفع معه الآيات ولا يستجيب لأوامر الله عز وجل، وهو الذي أشار الله إليه في قوله: كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. فليس الأمر بتكذيبهم وعنادهم واستكبارهم هو عدم ظهور الحق، بل الحق ظاهر بين جلي، لكن الله عز وجل لما علم ما في قلوبهم وأنهم لا يستحقون أن تكون قلوبهم طاهرة مستجيبة سامعة لأمر الله، سلك في قلوبهم هذا الأمر وهو التكذيب، فقال: كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به، يعني مع ظهور الحق وجلائه والآيات الدالات الباهرات الساطعات على صدق الأنبياء والمرسلين وعلى صدق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بهذا الكتاب العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد، ومع ذلك لا يؤمنون به. فهذا حالهم، فهذه حالهم، وهذه الحالة التي هم عليها قد سبقهم الأولون من أمثالهم وأضرابهم الذين قال الله عز وجل عنهم: تشابهت قلوبهم. وقال الله عنهم: أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فلا يؤمنون به وقد خلت سنة الأول، لا يؤمنون بهذا القرآن وبهذا الهدى وبهذا البيان العظيم من الله عز وجل، وهذا الأمر قد سبقهم من سبقهم، فهذه سنة اقتضت حكمة الله وسنته أن يكون الناس فريقين: فريق يستجيب ويؤمن ويكون يستجيب لهدى الله عز وجل، وفريق يعاند ويستكبر، الذين لم يكتب الله في قلوبهم الخير والهدى والصلاح، والذي أشار الله عز وجل إليهم بأنهم لا يسمعون، ولو أن الله عز وجل قد آتاهم الأعضاء وأعطاهم السمع والأبصار، لكن هذه السمع والأبصار لم تنفعهم، فهم لا يسمعون الحق ولا يؤمنون به، لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. ثم قال جل وعلا: ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه وكذلك نسلكه. قيل القرآن والمعنى متقارب، يعني القرآن نسلكه فلا يؤمنون به، يعني القرآن يسمعونه ويسلكه الله عز وجل في قلوبهم من يعني بالسمع والمعرفة، فليسوا أعجميين، بل هم عرب سمعوا هذا القرآن وأعجبهم بيانه، أعجبهم فصاحته، لكن الله عز وجل لم يرد هدايتهم، فسلك في قلوبهم
هذا التكذيب. فالضمير إما أن يعود نسلك الكفر والشرك أو نسلك القرآن فلا ينتفعون به ولا يستجيبون لأمر الله عز وجل، كلاهما معنى متقارب. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. لا يؤمنون به إما لا يؤمنون بالحق العام أو بالقرآن نفسه، والمعنى أيضا متقارب. ثم قال جل وعلا: ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. فيبين الله عز وجل في هذه الآية أن الكافرين والمعاندين المستكبرين ليس سبب كفرهم وعنادهم أنهم لم تظهر لهم الآيات ولم يظهر لهم الحق، بل الحق ظاهر بين، والآيات الساطعات الباهرات التي الله عز وجل أيد بها المرسلين عموما وأيد بها نبينا صلى الله عليه وسلم خصوصا في هذا الكتاب العظيم. لكن الذي منعهم الاستكبار، حتى لو حصل لهم ما يقترحون من تلك الاقتراحات التي اقترحوها على النبي صلى الله عليه وسلم، الاقتراحات التي يريدون بها التعنت والاستكبار وليس الاستجابة والخضوع لله عز وجل ورسوله، بل هم مستكبرون ومعاندون، فلجأوا إلى أن يقترحوا على النبي صلى الله عليه وسلم الآيات كما قالوا في الآيات السابقة: وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. يعني يريدون الملائكة، تنزل عليهم الملائكة. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا نزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. فهذه الاقتراحات التي يقترحونها المشركون لو حصلت لهم لما استجابوا ولما آمنوا، لأن ليس هدفهم أن يروا هذه الأمور التي يقترحونها فيؤمنوا، بل للتعنت والتعجيز والاستكبار. فيبين الله عز وجل أنه سبحانه لو فتح عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون، فتح السماء التي تنزل منها الملائكة، فإن الملائكة الكرام ينزلون من السماء إلى الأرض، ينزلون بالوحي كما سبق معنا في الدرس الماضي، وينزلون بالخير والهدى، وينزلون كذلك ينزل الله عز وجل الملائكة بالعذاب كما مر معنا في الدرس الماضي. فهؤلاء الملائكة الكرام ينزلون من ما هو طريقهم؟ طريقهم السماء، فهم ينزلون من السماء إلى الأرض. فلو فتح الله عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يرجون، يعني لو أنهم كشف الغطاء عنهم، ولله في ذلك الحكمة البالغة، فإن الله عز وجل جعل الملائكة الكرام الذين ينزلهم الله عز وجل اقتضت حكمته الباهرة سبحانه ألا يراهم الناس ولا يشعرون بهم. فالنبي صلى الله عليه وسلم ينزل عليه جبريل عليه السلام وهو في بيته عند زوجه عائشة رضي الله عنها كما مر معنا من قبل، ويتنزل الوحي على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعائشة يعني تشعر فقط بالثقل كما مر معنا، الثقل الذي يصيب الرسول صلى الله عليه وسلم عند تنزل الوحي. من علامات تنزل الوحي ما يثقل به الرسول وما يجد من الشدة في نزول الوحي عليه، لأن الله عز وجل قال: إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. نزل النبي صلى الله عليه وسلم وهو على الناقة كما يمضي، حتى كادت الناقة تندق من شدة ما ثقل الذي نزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
والنبي مر معنا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحب أن يكثر جبريل عليه السلام من النزول عليه والتردد عليه. فقال جبريل عليه السلام جوابا هذه الرغبة فيما أنزل الله عز وجل على لسان الملائكة: وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. فالملائكة ينزلون من السماء ولا نراهم، ولو أن الله عز وجل فتح عليهم ومكن الكافرين من رؤية الملائكة حتى يرونهم من أبواب السماء ينزلون، ويرونهم أيضا من أبواب السماء يعرجون، هل يستجيبون؟ لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. فهذه فيها يعني القول ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون، قيل أنه الملائكة، والذي رجحه الإمام البغوي رحمه الله ولعله الأرجح. وقال ابن عباس والضحاك أن مقصود ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون، يعني الملائكة يعرجون الذين كانوا هم يقترحون أن يأتي النبي صلى الله عليه وسلم بالملائكة ويكلمونهم ويقابلونهم ويرونهم. فقال الله عز وجل ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. لقالوا أن هؤلاء الملائكة الذين نراهم هذا بسبب سحر محمد صلى الله عليه وسلم، كما قالوا سحرنا محمد، كما قالوا عن القرآن إنه سحر، وقالوا عن النبي صلى الله عليه وسلم إنه ساحر. كل هذا من كذبهم وافترائهم واستكبارهم عن قبول الحق وتعنتهم. فهنا قال ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. والقول الثاني في تفسير هذه الآية أنه الله عز وجل لو فتح لهم السماء ومكنهم من العروج إليها والذهاب والنظر في أمور السماء حتى يرون كل شيء لا ادعوا بأن هذا سحر وأنه من سحر محمد صلى الله عليه وسلم، ولا افتروا على النبي صلى الله عليه وسلم في كل ما يمكن أن يقع بأنه سحر، لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. ولذلك وصفوا النبي صلى الله عليه وسلم بأنه الساحر ساحر، وأنه أيضا مجنون كما مر معنا. كل هذا من رد الحق وتكذيب بما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. وهذه الآية يعني من العجب فيها أنها تفسر تفسيرا كما يفسره المعجبون بالإعجاز العلمي كما يسمونه. وما أدري لماذا سمي الإعجاز العلمي، يعني العلمي بالنسبة إلى العلم غريب جدا. القرآن هذا لا شك أنه معجز، ولكنه معجز ليس كما يدعيه هؤلاء الذين ينسبون إلى تفسير آيات الله عز وجل، ينسبونها إلى النظريات التي يقولها أغلب الذين يقولها الكفرة. ولقد سمعت أحدهم يقول إني كنت في مؤتمر، وقال أحد المؤتمرين الذين يتكلمون في هذا المؤتمر في جانب الفلك أن الإنسان إذا ترقى في السماء أنه يعمى وأنه لا يبصر. يقول فتكلمت ورفعت يدي وقلت إن مصداق هذا في كتاب الله ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. وهذا القول باطل ولا يجوز تفسير القرآن به، فإن هذا تفسير أمره عظيم، تفسير القرآن أمره عظيم. والصحابة رضي الله عنهم كانوا يستعظمون القول في القرآن، حتى قال أبو بكر
أفضل الصحابة رضي الله عنه: أي أرض تقلني وأي سماء تظلني إذا قلت في كتاب الله ما لم أعلم. قد ذكر السلف رحمهم الله في تشديد في شأن الكلام في تفسير القرآن، أن الإنسان لا يجرؤ على تفسير القرآن برأيه أو بمثل هذه الأشياء الباطلة. قد قال شيخ الإسلام ابن تيمية كما مرة قرأنا مقدمة تفسير الذي وضعها مقدمة في التفسير، قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: من فسر القرآن أو الحديث وتأوله على غير التفسير المعروف عن الصحابة والتابعين فهو مفتر على الله، ملحد في آيات الله، محرف للكلم عن مواضعه، وهذا فتح لباب الزندقة والإلحاد. وصدق رحمه الله. اليوم يا إخواني الأمر عظيم والله. أنا أسمع مقاطع وأسمع ناس يتكلمون ويخوضون في كتاب الله عز وجل ويفسرون القرآن تفسيرا عجيبا من عند أنفسهم، الذي يؤول بهم إلى الزندقة، نسأل الله العافية. فهذا ينبغي أن نعرفه، أن القرآن وتفسير القرآن له ينبغي أن يوضع له هذا السياج العظيم، فلا يجرؤ عليه أحد. حتى جاء في بعض الأحاديث والآثار من فسر القرآن بغير بعلم يعني برأيه فليتبوأ مقعده من النار. أما الحديث: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار، فهذا حديث ثابت متواتر. أما هذا فقد جاء في بعض الآثار نص على القرآن، وكان السلف رحمه الله يستعظمون ذلك، الصحابة رضي الله عنهم يستعظمون ذلك. فلا ينبغي أن نخوض في كتاب الله عز وجل كما يخوضه الخائضون اليوم، وينبغي التحذير من ذلك والتشديد في هذا. ومنه تفسير القرآن بالإعجاز العلمي مثل هذه الآية. فهذه الآية أولا لا تدل على ما ذهب إليه هذا الرجل من أنها تفسير لقول لأنه إذا صعد في السماء أنه لا يبصر. هذا القول المرجوح. القول الراجح أن المقصود بهم الملائكة. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. قيل أنه الملائكة كما رجحه الإمام البغوي رحمه الله. ثم حتى لو قيل أن هذا في شأن المشركين، وأن الله عز وجل لو فتح عليهم بابا من السماء لظلوا فيه يعرجون فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. هذا من باب أن الله عز وجل يبين في كتابه وفي آيات أخرى أنه لو حصل ما يقترحون من المقترحات التي اقترحوها تعنتا واستكبارا فإنهم لا يؤمنون ولا يستجيبون، ولا نسبوا الأمر إلى السحر كما نسبوه في ما سبق. والله العليم بخلقه، ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. فهو يخبر عنهم سبحانه علم الخبير بخلقه. لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. فلا ينبغي أن يفسر القرآن بالنظريات هذه والتفسيرات، لأن هذه أولا هذا يلزم منه لازما باطلا، يلزم منه لازم باطن، وهو أن النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة جهلوا هذا الأمر ولم يعلموه، ففسروا القرآن بغيره. إن هذا الأمر إنما اكتشف مؤخرا كما يقوله هؤلاء ويزعمون أنه تفسير للقرآن بهذه النظريات. والصحابة رضي الله عنهم فسروا القرآن، والتابعون رضي الله عنهم أخذوا التفسير من الصحابة. فهذا مجاهد بن جبر المكي رحمه الله من أئمة التفسير يقول: عرضت القرآن على ابن عباس 3 عرضات،
وقفوا عند كل آية، اسألوا عند كل آية. فالتفسير إنما يؤخذ منهم، ما يؤخذ من النظريات هذه، ولا يفسر القرآن بالنظريات وبالإعجاز العلمي، فكل هذا خطأ ينبغي أن يتنبه له الناس ويحذر منه. ولكن للأسف يعجب كثير من الناس، الله هذا قبل 1400، دائما نسمعها، قبل 1400 سنة جاء في القرآن هذا. طبعا قبل 4 نعم جاء، ولكن ليس على ما فسرته ولا ما قلته ولا على النظريات هذه، النظريات الحديثة التي كثير منها ينفيه أهل النظرية أنفسهم. أليس يوجد نظريات أبطلها الذين قالوها؟ هذا يحصل كثير. فكيف يعني يفسر القرآن بهذه النظريات أو يفسر القرآن بهذه الاكتشافات؟ فهذا القرآن فسره النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة والتابعون، فنأخذ به. وكل تفسير خرج عن هذا التفسير كما قاله شيخ الإسلام ابن تيمية فهو ابتداع وإلحاد في آيات الله عز وجل وافتراء على الله. انتبهوا يا إخوان، افتراء على الله. ولا يقول بهذا إلا من يعني لم ينظر في الأدلة والأحاديث وأقوال الصحابة. كيف تقول في كتاب الله عز وجل وتفسر القرآن بغير ما جاء عن الصحابة رضي الله عنهم الذين هم أعلم الناس بكتاب الله؟ ولا يمكن أن يكون نحن أعلم بكتاب الله منهم أبدا. فإن الله عز وجل من رحمته من حكمته أن اختار أولئك الصحبة الكرام رضي الله عنهم الذين اختارهم لصحبة نبيه ولحفظ دينه، واختار من بعدهم التابعين الذين نقلوا هذا العلم وهذا التفسير عنهم. لا يأتي أحد بعد كما يقال القرون الطويلة 1400 سنة ويفسر القرآن بغير تفسيره. هذا خطأ كبير جدا. ولذلك الحمد لله هذه الكتب، تفسير ابن كثير، تفسير ابن جرير الطبري، وتفسير ابن كثير، وكتابنا الذي نقرأ فيه تفسير الإمام البغوي، وكثير من التفاسير التي تعنى بالتفسير المأثور وبما جاء عن الصحابة هو الحق. أما التفسير بهذه النظريات وهذه الأشياء التي يزعم أصحابها أنها من الإعجاز فهذا خطأ بين ظاهر. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.